أتوجه بالشكر الجزيل لكل الرؤساء والوزراء والسفراء ولكل الأشخاص الطبيعيين والاعتباريين من كل مكان في العالم الذين أبدوا قلقهم العميق وانشغالهم الشديد ودفعهم حبهم لي لإجراء هذا الكم الكبير من الاتصالات للإطمئنان على حياتي بعد سماعهم بالهجوم الصليبي الصاروخي الغادر الجبان على باب العزيزية فجر الخميس الماضي 12/5، والذي أدى إلى استشهاد 3 من المدنيين الأبرياء الصحفيين الذين أقول لعائلاتهم التي هي عائلاتنا لا تحزنوا بل أفخروا وأنهم خالدون في الدنيا والآخرة. وأقول للجبناء الصليبيين أنني أسكن في مكان لا تستطيعون الوصول إليه وقتله فيه، أنني أسكن في قلوب الملايين، وإذا قتلتم جسدي فلن تقتلوا روحي التي تسكن في قلوب الملايين. المجد لنا والخلود للشهداء والموت والخزي والعار للخونة العملاء ولأسيادهم الجبناء.